السلام عليكم يا جماعه، قناتنا الجديده تريك 3. النهارده هنعمل فيديو حلو وهو برانك، ده اول برانك لينا في القناه. اتفضل اشرح. الفرانك حيكون انه احنا اول شيء احنا يا جماعه بنشرب مشروب غازي. بنشرب مشروب غازي. حيروح واحد منا يوقف ورا شخص يعني راندوم، يعني شخص غريب. حيجي واحد منا اللي يكون شارب ليش يجشع، بعدين يسلم عليه، بعدين يصير يتكلم. يلا نشوف الرياكشن زي كده يا جماعه. السلام عليكم. السلام ورحمه الله وبركاته. يلا الحين يلا شوفوا الرياكشن. هو ده السلام عليكم يا باشا. فين الحمام يا حاوة؟ انا معرفش فين الحمام. اوكي اكسكيوز مي ثانك يو. عامل ايه؟ اسأله بقى يا حامد. Excuse me, is there any washroom? There's no other السلام place? عليكم. There's no other place? Excuse me? There's no other place? No? There's no? Excuse me. تعرف وين الحمام؟ ليه؟ وين حبيبي؟ ليه؟ تمشي كده على طول. يعني بنروح هيك؟ السلام عليكم. اركب معايا وديك. وين؟ اركب ورا هنا وديك. متأكد؟ السلام عليكم. الله يعفو. الحمام اهو. وين؟ عند شايف النور ده؟ عند البوابة هناك كده. خلاص أنا بمشي. يلا ماشي. شكرا. الله يعفو. خلاص بعد عني. يا جماعه وكده خلصنا الفيديو. اولا عشان الليل دخل ما قدرناش نصور كتير، ثانيا عشان بصراحه يعني ما رضناش نطول في اول فيديو في القناه، فبس لا تنسوا اللايك والسبسكرايب والشير. مع السلامه. Hold up. السلام عليكم يا جماعه. النهارده هقدم لكم فيديو جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. معكم فراس وكريم. السلام عليكم يا جماعه على الشانل بتاعتنا الجديد. يا اخي تعالى ابدا.